السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا في هذا الفيديو. دائما ما كتشوفونيش، كتشوفوا غير يديا. اليوم انا نهضر معكم، عاد نبداو الوصفة ديالنا. دائما كيشتو هاد الايام كلها راني في الدار، ولا كنت في الدار نقاسم معكم الوصفات ديال الكوزينة. واليوم نتقاسموا واحد الوصفة عزيزه على بزاف ديال الناس، مبقيناش بزاف كنطيبوها، غير مرة مرة. وهانتوما معايا ندير النضاضر ديالي ونبدا معكم الوصفة ديالنا. الوصفة ديالنا كيف ما هي، ها هي باين لكم العدس. العدس خصنا، انا نقرب لكم، خصنا نبقاو نقلبوه، حيت شحال من حجره حيدت منه ولو ديال حتى راه بلدي. ها هما شو، ها هي ها الاخرى جوج اللي حيدت منه وباقي مازال. ها هما اللي حيدت من العدس. ضروري ما نقيوه العدس، والو بدا نقيوه، نحطوه في شي طبسيل هكذا ونبقاو نقلبو. ضروري ما نقيو العدس. انا نكمل نقي العدس ونكمل معكم. وهنا ملي كملت نقيتو، شفتوا شحال الحجر اللي لقيت فيه. غسلوه ضروري من الغسل. ضروري ما نغسلوه مزيان. ودابا غادي نقي الثومه ونرجع معكم. هنا نجمع هادشي كله. كما كتشوفوا انا كنقي الثومه. راه العدس والروا والبصاره راه اسهل حاجة، ولكن خصنا غير في الاول نعرفوا كيفاش. كاين اللي كيقول لك طيبوا وما نقاش ولقى فيه شي حجره ولا لا، خصو يتنقى هو في الاول. داكشي علاش وريتكم، بزاف كيسولوني، انا كنهضر على المبتدئين، هما اللي كيطيبوه دائما راه عارفين، المبتدئين والمبتدئات اللي كيسولوني انا. ضروري القطنيه نقيوها، نحيدو منها، راه كيكون فيها الحجر، كيكون فيها شي زريعه اخرى ديال الربيع، اي حاجة نحيدوها منها. ويمكن لكم ديروه العدس بوحدو، يمكن ديروه بالخضره، هو راه كيجي مزيان. انا غنديرو دابا بوحدو حيت الخضرة غندير بها وصفه اخرى. غندير الخضرة هنا، ولكن غندير بها واحد الوصفة اخرى. والعدس انا غادي نغسلو مزيان ونديه للافابو حتى نغسلو مزيان ونديرو في الشبكة ديالو حتى يتنقر. نحركو هكا حتى في هاد الغسيل، راه الا كانت شي حجره راه كتهود لتحت، ضروري الغسيل. هاد الطريبيه كيطيح. مزيان. ندير لافابو نغسلو مزيان، نخوي هاد الماء ونعاود ليه ما اخر ونعاود ليه عاوتاني، كنغسلو انا مزيان. نبدا نقطع les tomates cerises هادو، نقطعهم هما اللي غنستعمل في هاد العدس. صافي نقطعهم غير على النص. هما الاولين، انا كنوريكم الطريقة ديالي اللي كنستعمل انا. نشعلو دروك، نشعلو البوطه. وغادي هنايا ونزيد الزيت. اللي بغى يدير زيت العود يديرها، اللي بغى يدير زيت المائدة يدير زيت المائدة. ونكمل دابا نتوما. ندير لها هكذا، واللي بغى يستعمل ثوم بودره يستعملها. انا كنستعمل عندي هادي كنديرها. هي الاولى تذوب عاد بعد. هانتوما معايا كتشوفوا كلشي. كنحط العدس. انا الكاميرا باش نشوفكم، ولكن الكاميرا هذا. دروك غادي نزيد انا العطريه، طيبة منها التحميره، منها الملحة. انا راه كندير بزاف ديال الملحة، واللي بغى يزيد الكنورات يزيد الكنورات، اللي بغى يزيد المنسمات يزيد المنسمات. هنايا سكنجبير، هنا انا درت العطريه اللي بغيت، اللي موالفه كندير. هادو ديال الحبوب ديال القزبور حتى هما مزيانين في الكوكينه، كيحيدوا لها ديك les gaz باش ما تضرناش. هادو الحبوب ديال القزبور مطحونين. صافي دابا راه غادي ندير المرقه غنمرق حيت مطيشه صافي بزاف، ولكن انا راه غنزيد فيها لا طحنتو مطيشه ولا شي، غنزيد فيها مطيشه هادي هاد الصوليس هي هنايا شنو السلاحه. صافي غنزيد الماء، غنزيد الماء بارد مرة، كل كيزيد الماء طايب. صافي غنرجع ونجمع كلشي في الكاملة. هاد الطريقة هي باش يجي العدس لذيذ. هنا غادي نوريكم كيفاش كندير الربيع. ما كنلوحوش هذا ديال النخل اللي كيجي اللي كنشريو به الربيع، ما كنرميهش، كنخليوه حتى كنغسلو الربيع وكنقادوه. انا عندي هنا مغسول، فاش كنقادو الربيع وداكشي كنحزمو به، كنخلطو المعدنوس هكذا، نخلطو المعدنوس، ها هو المعدنوس وها القزبور، كنجمعوهم لا في سكسو ولا في اي حاجة درناها هكا بالقطنيه كبغينا نستعملوه وكنعبدوه بهادي. كنستعملوش لا ميكا ولا شي حاجة خايبة، حيت هذا راه تاع الجريد تاع النخل، راه صحي، هذا هو اللي كنستعملو، هذا هو اللي كنستعملو. شي ها كيبقى محزوم هكذا. شي كيسول على الطريقة كيفاش، شي كيقلب على كل واحد اش كيدير. كاين اللي كيدير الميكا، لا الميكا ماشي صحية كيقولوا، ولكن هذا راه طبيعي راه صحي. راه طولت الفيديو. ما كاين حتى شي سر، هذه هي الطريقة، كل واحد وطريقته كيفاش كيوجد بها القطنيه. انا هذه هي الطريقة ديالي شاركتها معكم، اللي كيسولوني على كيفاش كنطيب هذا العدس. وهنا هو العدس موجود، راه هو دغيا كيطيب، كياخد شي 20 دقيقة ويطيب. ها هو نتمنى يعجبكم الفيديو، تشوفوه من الاول للاخر وبارطاجيو بين الاصدقاء والاهل والاحباب، وما تنساوش الا تفرجتوا ديروا واحد like، وشكرا على المشاهدة. واللي ما مشتركش في القناة يشترك باش ديما يوصلوا الجديد. هو داك الربيع اللي درنا دابا راه يمكن لينا نحيدوه، او بقى مجموع كما حزمتوه. ما درتو لا في كوكوط لا والو، خليتو غير في الكاميله راه دغيا كيطيب.